Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. أنا ça va, الحمد لله. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo ومرحبا بكم ب vlog جديد، vlog ال vendredi. غادي نفوتو نهارنا من الصباح حتى العشية مع بعض، donc let's go. هاني عاود وليت هنا البنات، نوضت على 7. كان كاين واحد le calme، واحد ال climat كانت برا، ما كان برد ما كان حمان، واحد ال climat كان شابه بزاف. donc وجدت قهوتي ورحت نشربها في ال balcon parce que قلت لكم ال climat عجبتني، وواحد الهواء شباب، genre ما كاين برد كما قلت لكم، ما كاين حمان، normal، كم عارفين الخريف كيفاش. المهم نط بكري تاني parce que رانا خارجين شغل نقضوا برا صوالح تاع الشهر، ومنها تاني صوالح رمضان. راكم عارفين حنا رمضان من دركا وحنا نوجدوا له، وكي شغل تاني هذوك المواعين اللي غادي نشروهم beaucoup plus ماشي زعما لرمضان. هي اصلا اختي كان خاصها زعما مواعين، donc شريت منها لدروك ومنها لرمضان. وكانت كاينه اللوبيا، كنا غادي نديروا الطعام باللوبيا، ومن بعد بطلت درتها بالزبيب والحمص، mais كان فات فيها كنا شارينها شغل البارح، donc كان obligé نقوها parce que شتوها اللوبيا تخسر. donc تاني خرجتها في البالكون ونقيتها. ومن بعد هنايا خرجنا، ما وريتكمش ال outfit تاعي، juste كنت لابسه ديك la jupe تاعي ال gris و la chemise blanc والاديداس الجديدة اللي جيتها تاني ال blanc، وهذا ال sac تاعي. من داك ما ديتش معايا les sacs بزاف، donc ديت غير هذا، خرجت معايا غير هذا باش ندير فيه الصوالح. ورحنا درنا دوره في les magasins كاع، عجبوني واحد les بيجامات هكا، وعجبوني هاد les robes kabyles، عجبتني بزاف هادي، هما ب les prix، عجبتني هذه ال trois هذه عجبتني بزاف بزاف، وعزيت نروح نقيسها parce que déjà قبل كنت déjà قست وقلعت وقست وقلعت، وانا هذه هي الحاجة اللي نكرهها. انا بيها des fois ما نقيسش كاع، نشري direct ومن بعد كي نروح للدار عاد نقيسها، الا جاتني نخليها والا ما جاتنيش نحاول نولي نردها. وعجبتني هذه ال rose شغل كانت عند الباب، donc قلت لاختي نولو ونقيسها بالك ندي واحدة فيهم، يا ال rose يا ال noir. وهادو les بيجامات تاع الخريف c'est bon، هم جابو صوالح تاع الخريف. بيجامات ما ديتش parce que عندي، وما كنتش دايرة تاني حساب تاع البيجامات، اصلا ما كنتش دايرة حساب باش نشري، mais عجبوني صوالح. راكم عارفين انا impossible نخرج وما نشريش، شكون يا ربي غير حاجة. donc les بيجامات ما ديتش. ومن بعد رحنا نشوفوا المواعين، هذاك شغل magasin كبيرة فيها supérette من هيته اللي غادي نصرفوا فيها، وفيها مواعين، ودوك تشوفوا زعما دوك نوريكم كلش باش هكا تشوفوا مليح ومليح واش كاين. وعندهم صوالح بزاف شابين بزاف بزاف، عجبوني بزاف تاني، surtout décor تاع رمضان. وكان خاصني مصحف تاني كنت دايرة نشريه mais ما شريتش، mais معليش نعاود غادي نعاود نولو parce que راني قاعدة شوية ايامات انا ما غادي نطول، وطلع من بعد نعاود نولي ونشري parce que كاين بزاف صوالح شابين تتلف لك شا تشري، ما تعرفيش تشري. راكم عارفيني انايا نبغي نشري كلش. كيما les sacs عندي بزاف تاع les sacs، mais عجبني واحد بزاف وكاع هكذا ال courage وما شريتهش. كي رحت للدار ندمت، قلت لها علاش ما جبتهاش، نعاود نولو ونجيبوه. donc غادي نعاود نولي ونجيبه، من بعد نوريكم كاع mes achats اللي شريت. ما شريتش صوالح بزاف زعما، المهم نخليكم تشوفوا. وعجبني. هذا كاين زوج، هذا الكبير صح كنت شايفه منهم كانوا كاينين، وفيه ديك العفسة اللي تنحل تاع les tartelettes ولا كديروا les tartelettes باش ما تلصق لكمش. وهذا صح قلت لكم كنت شايفاه تاع déjà، وعجبني اكثر هذا ال deuxième جاي صغير، عجبني بزاف، ما جايش مدور ولا les tartelettes la plupart نديرهم مدورين. هادي عجبني يدير 70، انا وريتكم prix عجبني. و l'outfit تاعي شوية راه يبان. وعجبوني تاني هاد les chopes، بصح ما يبيعوش بالواحد، يبيعوا كي شغل مع بعض une série. وانايا بغيت زعما غير واحد كيما هذا تاني عجبني بزاف، بصح ما يبيعوش بالواحد. و déjà زاج وزعما كي نجي موليه خفته يتهرس وكاع، donc ما parce que هذا جاي كشغل الزاج تاعهم رهيف رقيق بزاف بزاف، قادر يتهرس. même si نديرها في ال sac ونجمع من القدام زعما ونديرها عندي هنايا، ما تحصيش كاع كيفاش تغلطي ولا ما تحصيناش كاع، donc ما شريتهش اصلا. زعما هادو كاينين منهم الهيته. وهذاك البراد هذاك اللي وريتها لكم، هذاك déjà اختي عندها واحد je pense شراتها هي منا من عند هادو. ودوك normalement في الفيديو في الاول كي بديت معكم في الفيديو كانت حطاتها تما في هذيك la table تاعها. وعجبوني تاني هادو جايين ماشي بلاستيك، جاي قرن. هادو صح بلاستيك بصح الاخرين جاي قرن، عجبوني بزاف. كاين تاع ال paille، هادو تاني كاينين. كنت تروحوا les vidéos تاوعي تاع العام اللي فات je pense، عندهم عام ولا عندهم même pas عام. هادو شريت كيفهم معاكم. كي غادي قلت لكم نكمل لكم، غادي كي تهودوا les vidéos تاعي تحت تلقوني déjà دايرت لكم هكا فيديو فيه هاد الصوالح وشريت معاكم. هودوا تحت تلقوا les vidéos. ومن بعد رحنا باش نقضوا، كان خصنا القضية تاع الشهر، donc رحنا شرينا كما قلت لكم. هذه اللي كنا فيها هذا ال magasin، جاية magasin كبيرة فيها التحت وفيها الفوق وفيها فيها فيها شغل كي la cave و premier étage و deuxième étage. donc على هذه اختي تشري ليها بزاف parce que فيها كلش، تدخلي تشري كلش. وانا اصلا نبغي لي كيما هكا زعما ما بغيتش ندخل عند واحد كشغل même si ما تكونش باغي تشري، بصح كي تشوفي الصوالح تتفكري بلي خاصتك هذيك الحياة تشريها، خير من زعما حانوت صغير انت تشريه وهو واقف عليك يتلف لك كاع غادي تشري. donc je préfère كيما هكا خير. كيما قلت لكم هذوك les magasins تاع cosmétiques تدخلي انت على اساس باش تشري، بصح يتلفوها لك تما يقعدوا شغل يعسوا فيك كشغل واقفين عند راسك، يقعد يقول لك هذه خير وهذه خير، يتلفها لك. انا هكا ما نبغيش، نبغي ندخل نشري في صوالحي في غرضي، انا نعرف روحي شاني باغية، وانا نعرف لا ديك مليحة ولا ديك ماشي مليحة. انت ما عليك غير نخلصك وتعطيني صوالحي ونخرج والسلام عليكم. وهذه هي كيما هكا نبغي نشري، ما نبغي اللي يصدع لي راسي، ما نبغي اللي يهبلني ما والو. وانا des fois نحشم نقزيه ولا معني له بلي زعما اسي خونا روح، انا نعرف شنو نشري بصح هو ما يفهمش روحه. المهم نولوا لل sujet تاعنا. وانايا في الركن قلت لكم الركن، وانايا الجهة اللي تعجبني اكثر هي تاع القهوة. نموت على القهوة، نموت على ريحه القهوة، اي حاجة فيها ريحه القهوة ولا نبغيها. يعني نوريكم هنايا باش تشوفوا تاع كاع l'étage تاع les étagères كاع تاع القهوة وريتها لكم. انا القهوة نبغيها بزاف malgré الضر، وني عارفه بلي الضر بصح نبغيها، ما نقدش نقعد بلا بيها. وهنايا خلصنا هما كاع الصوالح كاين لي قبل وجدتهم باش انا نرفدهم، هذوك اللي بلي حتى هي ترفدهم. الحمد لله. وريتكم هنا ال climat كيفاش راها، كان قلت لكم ال climat كانت شابه بزاف. بزاف. ودرك رحنا من الجهة تاع cosmétique. شتو داك الشامبو البنات اللي جبته اللي وريته لكم تاع ال glycolique داك ال rose، اختي عجبها وبغات تحوس عليه هنايا زعما باش تشريه، mais malheureusement ما لقاتهاش. لقات في ال rose هذا بصح ماشي كيفاه، ما فيش ال glycolique. وال glycolique هي المادة المليحه اللي شغل لقيت بلي داوت لي الفروه تاعي تاع الراس، genre les racines تاعي كانوا يتزيتو بزاف وكان ما كانش عجبني شعري. donc هذاك الشامبو لقيت عليه résultat، وقلت لكم ندمت لي ما جبت منه زوج ولا ثلاثة، وغادي كون نلقاها هنايا زعما ندي زوج ولا ثلاثة parce que راه ناقص بزاف، ما كانش كاع اصلا منه. في الاول كنت نلقى داك ال rose ال clair فيه ال glycolique، بصح هذاك ال rose تاعي اللي جاي rose foncé ما كانش، قليل وين نلقاه، ما كانش presque ما كانش. donc الا لقيت غادي نشري ثلاثة ولا أربعة parce que شباب بزاف هذاك الشامبوان، ولقيت عليه résultat. المهم وهنايا وريتكم القضيان كاع اللي قضيناه، ودرك غادي نوريكم شا شريت. les chips باينة بلي تاوعي. شريت les chips في شحال ما كليتش les chips مدا كنت ريجيم وكاع، عاود شريت. انا ما نندعش، انا انسانه ندير الريجيم نعاود نولي للروتين تاعي هذيك، معليش. المهم شرينا الحار، شرينا هذيك كبيرة، شريت هروس la marque هروس، شريت شوكولا ماكسون، دهان الخماره، هاد الخبز تاع les hamburgers، لا ماشي les hamburgers، واه les hamburgers يقولوا، ما نقولوش hamburger parce que le ham هذاك هو زعما تاع الحلوف les burgers. المهم شرينا اتاي، انا داخلين انا اختي غير لاتاي في الليل، نقصرو نديرو هكا قصره. في الفيديو الجاي ان شاء الله نوريكم قصرتنا، ونديرو شغل هكا صوالح هكا ونشربو اتاي. قلت راني خايفة كي نولي للدار نقعد نشربه وحدي، والفته. القهوة، اللوبيا والعدس الاحمر انا نبغيه نموت عليه، وال maïs والزبيب تاع الطعام. حنا البنات كانت 12 ولا الوحدة. كاين البنات الصوالح لي هادو غادي نوخروا منهم كرتونة رمضان، بدات même هي دير تاع كرتونة رمضان. donc اي حاجة تشوفوها هنا غادي تقسم منها، دير شوية في قابسه والاخر تخليه، ولا خبز ولا الخبز تاع التاكوس. وما مشينا خبز سوري تاع الشاورما ما وريتها لكمش. المهم هنا كي ولينا البنات، ما نقول لكم كانت 12، ما نقول لكم كانت الوحدة، والله لا كانت 12 parce que اليوم الجمعة وحده يكونوا كاع بالعون. donc كانت 12 هكا 12:30 كنا في الدار. وشرينا les fromages موتزاريلا، le parmesan. المهم شرات بزاف الفرامج، هي تبغي الفرماج بزاف. وهي la facture تاع شحال جاتنا كاع صوالح، نظن هادو كاع جاتنا 597 ولا. بعد رحت ندير skin care تاعي parce que كنت كي خرجت كنت دايرة انا قبل ندير la crème anti-solaire، ودرت شوية anti-cernes و mascara و lip combo، زعما ما درتش حاجة بوحي، ما نديرش حاجة انايا بزاف. donc البنات هذا l'eau micellaire تاع Garnier، شوفوا شفتوا بعينيكم درت في زوج، شوفوا راكم تشوفوا مسحه زوج ثلاثة c'est bon كلشي يطير. هاي شوفوا كي ولات، غادي نحطها لكم هاي هنايا، شوفوا كي ولات كاع ما كلشي يطير، ما تبقاش حاجة. انايا surtout ال ricils ال mascara تبقى باش طير تم ما يطير. ومن بعد غسلت وجهي، هاي شوفوا كي ولات. وغسلت وجهي تاني بهذا Garnier، هذا جاي gommage en même temps gel nettoyant و en même temps masque ثلاثة، فيه la niacinamide ومش عارفه تاني شافيه. هاد الصوالح مليح للوجه اللي عندهم la peau مزيته. ومن بعد درت هذا L'Oréal ال filler، هذا شباب عجبني وراه قريب يكمل، راكم تشوفوا parce que نديره في الليل وفي النهار. هذا ما درتهش، هذا غير وريته لكم باش نخبركم بلي même هذا لقيت عليه résultat عجبني بزاف. كي تلقوه غير شروه، بصح شوا شرو l'original، ما تشروش ال fake. الا شريتو ال fake غادي تقيسو دراهمكم. ودرت هاد la crème تاع Kruidvat وجمعت نفطر parce que كنت ميته بالعيا. ومن مور هذا رحت direct رقدت، ما شفتش موراي parce que vraiment عييت. وكليت هذا الطعام البنين بنين بنين بزاف. ورانا وصلنا la fin تاع الفيديو البنات، ما تنساوش ديروا subscribe وتخلوا لي like وتخلوا لي commentaire وتستنوني في vlog جديد.